السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسيدي الالا، الشقة اللي جبت لكم اليوم شقة من نوع خاص. الشقة ما شاء الله فيها التفاصيل اللي كيبغي اي واحد. شوف شوف، ضرب لي على الباب، ما بين الباب والباب شحال ديال l'espace ما بين الجار والجار، اهم حاجة. واتساع في الدروج ما شاء الله، الجودة في البني والجودة حتى في la finition. هنا الباب ديالنا، غادي نحلو الباب. شوف لي اتساع ما شاء الله، الصالون يجري فيه العود. شوف لي الشميشه فين ضاربه وسط الدار، الشرجم اتساع، دخل الهواء ومدخل الشمس. والصالون ديالنا وال séjour مضروب بالخيال، بالصباغه ديال الديكور اللي كاينه ديال دابا سميتها الخيال. هنا دخلت الباب، يمكن الانسان يدير séjour، والجهة الاخرى يدير صالون بلدي والتريه من الفوق اسيدي، بلا les spots بلا LED. وصورنا هاد l'appartement ما كاين لا ما شاء الله ضو لا والو، كاين الضو ديال الله سبحانه وتعالى. شوف ال couloir كاين اتساع، خلينا من الديور المضيقين، كتبقى غادي couloir مضيق. ندخل la chambre الاولى، شوف شوف ال chambre كي داير. ال chambre الا قلتي chambre، ال chambre تهز deux lits ديال الدراري، والبالكون متيسع ما شاء الله، اللهم بارك. ال chambre مشمشه، inox والزجاج fumé، ما يشوفك حد. جلس في البالكون مع راسك، شرب قهوة ديالك، ما يشوفك حد. l'antenne ديال parabole وال wifi في ال chambre ديالك. خرجوا من هاد ال chambre، ندخلوا ال chambre suite parentale. الحمام اسيدي، الدوش، دوش كاين، الدوش، بيت النعاس بالماريو ديالها والشميشه. انا عاوتاني على الديكور ديال بيت النعاس، وضرب لي على الماريو MDF مفروق من الداخل، ستف لي الحويجات، علق لي مع راسات coulisse. سالينا من داكشي ديال البيبان، حل الباب، سد الباب، السوارت. دخل لي الحمام، شوف لي ما شاء الله الحمام مجلج من نوع اخر، مجلج complètement، الشريجيم ديالو وال lavabo meublé، داكشي زوين ما شاء الله. خلينا من دوك الدوشات المضيقين. ها انا سيدي ضرب لي الكوزينة هنا. هنا العيالات غادي تعجبهم هاد الكوزينة، واخا مغبره شي شوية، المعلم كيركب الفورنو. ها انا نعمس الفورنو، فران، plaque، الجليج، وبلاصه الكوزينة حاجة مهمة بزاف، البلاكار ديالها. ولكن المفاجاة الكبيرة والزوينه كاع من هادشي كامل، شوف شوف التريه، حتى التريه حتى هي في الكوزينة. سير على الله، بلاكارات MDF. مفاجاة هي la cour، كلشي على la cour. انا على la cour اسيدي، عيد ليا مع راساتك، دير ليا الكراسة، شرب ليا القهوة مع راساتك. عيالات كتعجبهم la cour. السلام عليكم والى فيديو جديد ان شاء الله.